انت ما عندكش الاقبال، الاقبال ما عندكش. عشرة، خدمه، قرايه، تجاره، اي حاجه، زواج، حتى الزواج. الحمد لله اي واحد قلب على راسو راه كيجيب الله تيسير. ولكن انت فاش كيكونوا دايرين لك السحر كيبلوكيوك، كيديروا لك على الوجه ديالك ما كيبقاش مقبول. انت مثلا كتمشي عند واحد الشركة او لا واحد، يعني المهم البلاصة فيه ولا بيع وشراء، البلاصة اللي انت كترزق فيها الله كيشوف في الصورة ديالك. دابا داك ابليس، بعض الناس راه ما كيعرفوش شنو هو هذا ابليس وكيفاش العلاقة وكيفاش كيشوش على الناس. دابا الانسان اللي كيكون عنده كيكون ملبوس بالشياطين. دابا انت داك الشيطان فاش كتكون انت قدامك واحد الشخص مثلا بغى يتخدم، وقدامك داك شاف او لا patron او لا مدير او لا استاذ او لا المهم او لا واحد الولد، يعني قدام واحد السيدة باغي ياخذها للزواج، هو شنو كيدير هذاك الشيطان اللي كيكون عندك؟ كيشوش، كيمشي للعقل. واش كيدير ابليس؟ كيشوش على التفكير ديال الناس. هذاك اللي كيكون مسكين en face ليك بلا ما يشعر كيشوش ليه على التفكير ديالو، كتولي تبان ليه انك انت كيكرهك بدون سبب. وهنا كيسبب يعني الناس ما كيجلسوا ما كيبقاو خدامينش، كيسبب في عدم الزواج، كيبلوكي بيع وشراء، كيبلوكي قرايه. دابا عدد من الناس تلاميذ اللي جاو مساكن حتى النهار ديال الامتحان وكيمسح ليه العقل ديالو بحال ما عمرو قرا نهار. ولكن هادشي شكون اللي كيعرفوه؟ قليل الناس اللي كيعرفوا هادشي. والناس اللي عندهم علاقة، قلت لك عندهم علاقة بالخدمة، كيكون شاد لي في الدرعين ديالو، وكيكون شاد لي في الكتاف ديالو، او لا شاد لي في الظهر ديالو، او لا كيشد لي في الركابي. راه عديد الاعراض اللي كيدير الجن. ولكن حنا قلنا هذه المسالة هذه اللي بالنسبة هذو اللي كيأثروا على الزواج او لا كيأثر على القراية او لا كيأثر على البيع والشراء، دائما كنهضروا علاش الانسان ما كيكونش مقبول. هو مسكين ذاك الانسان او لا ديك الانسانة كتلقاه انسان طيب او لا انسانه طيبة، كيبقى مسكين كيقتل في القلب ديالو، كيتساءل مع نفسه انا شنو درت، شنو درت للناس، انا شنو درت للناس ما كيقابلونيش. هو كيدير المجهود ديالو باش يرضي الناس وباش يدير الخاطر الناس، ولكن دائما كيلقى العكس. خوتي شتي لا جينا في هذا الباب هذا راه واخا نبقى معاكم 10 سنين هذا الباب راه ما غيتسدش. شي حاجة اللي ما كتشافش. انسان دائما دير النية ديالك وتلجا الرقية. راه الرقية خوتي اللي العلاج اللي فيها راه ربي اللي كيعلم به، ربي اللي كيعلم به. سيروا الرقية، ما تبقاوش تضيعوا وقتكم. شي انا خوتي باش تقول حقا لا انا شوف مصباحي راه في الدار بيضاء وانا مي غنجي عندك، انا راه كنرقي في اي دولة وفي اي مدينة بالواتساب، كتلقى العائلة كاملة، كتلقى الدار ومالين الدار. وراه غتدخل دير الراقي عبد العزيز المصباحي، راه عندي القناة ديالي في فيسبوك، عندي القناة ديالي في اليوتيوب، راه كاينين جوج نماري. الا لقيتي هاد النمرة عامرة راه كتلقى النمرة اخرى. دائما غتحكي لي المشكل ديالك في audio، غتقول لي ها المشكل اللي عندي وها المشكل اللي عندي. انا مني غنسالي راه غنتصنت لذاك ال audio وغنجاوبك انا audio.